يعني تشوفون هذا والله ما اعرفه، تشلب لي. اريد اتمشي ما اقدر. زين وخر وخر. زين الحال شلون؟ الحال شلون يا اقول لك؟ انا هيك بخابل، انا ما شايفه. قاعد نص الشارع وقدام السيارة وما يريد يتوخر. زين اوكي خلي بس. انت ايش رايد؟ اقولها اريد ايش تقول ايش رايد؟ يا ادري ايش رايد من عندي. عجبتيني. شنو؟ عجبتيني. عجبتيني شنو؟ عجبتيني. اي بس ما يصير هيك. شلون؟ ما يصير. انا عندي قانون بحياتي كل شيء يصير. انت عندك قانون بحياتك كل شيء يصير. انا رئيس جمهورية نفسي. زين تعرفني انا منو؟ لا. ولا عسى ما تكوني بنت العبادة يعني. صدق؟ والله. اي بس ما حلو هذا التصرف. على عيني وعلى راسي، انا اسف واعتذر. زين هسه شو تريد؟ انا بالجوال. اقول له ثور، اقول له حليب لي بابا اريد ايش فيك؟ ما تفهمين؟ يعني ما اعرفك. داش بنجلاديش اني. عمي ترى علاقة محمد زين بن بغداد. وانا مربي روحي. ومحمد لا عندي لا ام ولا اب. لا انت بس متربى احسن تربيه. والله على راسي. يسلم راسك، فديت راسك خرب راسك يمي يمي. يلا خليني اروح هسه. والله حخليك تروحين. اي حباب. وداعتك حخليك تروحين. زين. بس التصوير وين حتودي بالله؟ انا ازعل فيس والله. والله؟ والنبي. ازعل وياك. لا يلا. ها؟ اي ما نزل. ازعل وياك والله. اي والله ما نزل. والله ازعل وياك. ما نزل. ها؟ ما نزل بشكل الزحمة. ولا نزلتي؟ لا ما نزل. زين شو اسمك على الفيس؟ انا مذيعة نورة. ها؟ مذيعة نورة. مذيعة نورة؟ مو كندك لسه طبعا على الفيس. وراح انزل ترى. ها؟ انزله. ازعل وياك. اي والله انزله. ولو ما اعرفك بس ازعل وياك. اي عادي ازعل بس راح انزله. والله؟ والله. يعني تخاف من لا جر التليفون افلت؟ لا لا لا. جو ترجع اللي ورا. 1 2 3. انا تنزل ازعل وياك. يعني هسه شلون؟ اعوفك واروح انا ترى. اي خوش. ها؟ اي. اسال مين وقفي؟ عندنا مرتع مرحلة الخطر ظل هنا وقفي. يلا. بالانجليزي؟ بالانجليزي. والله عرفت بالانجليزي، ردي لي. يعني ما اعرفك شلون تعطيني اعطيك الفيس؟ هسه قبل حدزيج طلب ومحمد ما دزيج طلب وروح ابوي زين وروح امي وقبر لابوي.